عليكم السلام أحبتي، أهلا وسهلا بكم في برنامجكم خفايا التاريخ الدرامية. والمقدمة العادية التي نقولها: في التسعينات من القرن الماضي انتهيت من إعداد مشروع تحويل التراث إلى دراما، وكنت أجمع المادة التاريخية وأجعل منها قصة وأحول القصة إلى سيناريو، وفشلت في مصر في أن أجد من ينتج هذا المشروع. بعد ذلك يعني أنا نشرت قصص كثيرة بهذا النظام في حواء وفي الأهالي وفي الأخبار وفي العالم اليوم، يعني في كثير من المجلات وفي الجرائد المصرية. والآن وقد مضى قطار العمر، يعني نخصص لها هذا البرنامج. والغرض منها من هذه القصص هو نشر الوعي. لماذا؟ لأن هناك قوما يريدون تطبيق الشريعة، لا يعلمون أن الشريعة كانت مطبقة من أول أبو بكر الصديق لغاية يعني قريبا، يعني في عهد آخر خليفة عثماني. وأن الشريعة المطبقة هي دي الشريعة اللي هم بينسبونها ظلما إلى الإسلام، وهي شريعة أكابر المجرمين، والذين يعانون منه هم المستضعفون في الأرض. فبالتالي حين نظهر ما كان يحدث ونصيغه في صياغة قصصية درامية فنحن ننشر الوعي. ويعني نرجو منكم أن تساعدونا بالشير واللايك والاشتراك في هذه القناة، قناة أهل القرآن. موضوع النهاردة احنا هحط له عنوان كده اسمه الواد زعيط في عصر السلطان قايتباي. طبعا أنا جايب الاسم ده من عندي. يعني الواد زعيط كان له أخ اسمه معيط، ودي من الأسماء اللي كانت منتشرة زمان في العصر المملوكي على فكرة. بيعيش في بلد نقول إن هي إلا بيد في الحوف الشرقي اللي هو دلوقتي محافظة الشرقية. الفلاحين في القرى كانوا يعتبرون قن الأرض. يعني قن الأرض يعني عبيد الأرض، هم أحرار، واللي بيحكمهم مماليك كانوا في الأصل أرقاء. لكن الأحرار دول بقى مستعبدون في الأرض، وصعب إن حد منهم يطفش. إذا هرب بيؤتى به وبيتعرض لعقوبات شديدة جدا. وكان المتخصص في العقوبات اسمه المشد، يعني اللي بيشد الناس، يشدهم وعلقهم على العروسة الخشب اللي هي عاملة زي صليب كده يتعلق فوق، ويقعد يضربوا فيه. وساعات كانوا يتفنون في التعذيب والقتل، لدرجة بقى ان هو بلاش عروسة يطلعوا فوق النخلة فوق. طبعا الكلام ده مش بجيبه من السي ان ان يا اخوانا، انا بجيبه من التاريخ. يطلعوا فوق النخلة فوق ويلقي فيه من فوق النخلة، ويكون تحت خازوق، الخازوق يخش في بطنه ويطلع من ظهره وقدام الناس عشان خاطر الكل يرتحب، لانه لابد للفلاح غصب عنه انه يزرع الارض. ومع ذلك كان ينجح بعضهم في ان هو يهرب من القرية ويروح القاهرة، والقاهرة كانت بتمتلئ بقى بآلاف الهاربين من الفلاحين. فنقول ايه بقى؟ نقول بقى ان الاخ زعيط كان بقى في بلدهم ديت اللبيدة مثلا، دي كانت بلد فعلا كانت في العصر المملوكي. وبعدين المشد كان متقصد. ليه بقى؟ اصل الواد زعيط عنده مرة حلوة، فالمشد عجبها المرة، فيروحوا يغتصبها. مش يقدر صاحبنا زعيط يقول بم. فزعيط بقى يعني الموضوع زاد عليه قوي، فراح لاخوه معيط. اخوه معيط قال له: انت هتعمل ايه؟ يعني اذا كان لك للكلب حاجه قول له يا سيد. انت هتعمل ايه؟ اصبر، الصبر حرق الدكان. دي خلي بالك الامثال اللي كانت موجوده ولسه موجوده، اللي هو الصبر السيء، صبر على الذل، لكن الصبر حرق الدكان.
اصبر على جار السوء لا يمشي ولا مصيبة تاخده. فزعت قال يا معيط يا اخويا ما هو اذا مشي ما هيجي غيره. قال له اقول لك ايه بقى انت حر، بس هو ده كذا وكذا، اذا انت تربست معاه ما ممكن هيغتصبك انت كمان يعني، فاستحمل يا اخويا. ازعيت مش عجبه الوضع، خاصة بقى ان مراته ابتدت يعني ايه تعجبها المسألة يعني. يعمل ايه زعيت؟ قال لك طيب. قام في نص الليل وبص لمراته وهي نايمة، قال لها طز فيكي وفي المشد، والله لا سيبها لكم ماشي. وتسرب ليلا وخدوا حتة زوادة حطها على قفاه ومشي. بالليل يمشي وبالنهار يختفي في الحقول لغاية لما وصل القاهرة. وصل القاهرة ليه زيه كتير قوي. بعضهم يروح ينام في الازهر مش كان بنساب كده الناس تروح تبات فيه بالليل، يروح ينام هنا يروح ياكل هنا. وهو ماشي بص لقي بقى جنود راحوا واخدينه. ايه يا اخوانا ايه يا اخوانا ايه؟ قال له تعالى يا ابن 60 في 70. وراحوا مودينه عند الوالي اللي هو مدير الامن، وراحوا قاطعين مناخيره ونزلوا عليه ضرب، وشه اتملى دم، هدومه اتملى دم. شالوا هدومه وراحوا حاطينه على حمارة بالمقلوب وطافوا بيه في الشارع. ده اسمه التجريس. او التشهير. وقدامه واحد ماسك طبلة، المنادي اللي هو وزير الاعلام في الوقت ده، زي صفوة الشريف مثلا، يقول لك هذا جزاء من يخامر على السلطان مثلا، يعني الحاجة بالشكل ده. هذا جزاء من يقتل النفس التي حرم الله. فالناس في العادة دي كانت بتمشي ورا الزفة دي. فصاحبنا بقى مناخيره من شالة وهو عمال بقى بيلطم، او يعني عمال، ما هو طبعا مقيد، فعمال يقول يعني يا ريتني كنت قعدت في البلد، كانت حدني مناخيري معايا مونساني. على رأي المثل من خرج من داره تقل مقداره. عمال بيندب حاله وهو ماشي راكب على الحمارة بالمقلوب، وصاحبنا عمال بيدق هذا جزاء من يفعل كذا الى اخره. والناس كل شوية ماشية وراه وماشيين في سكة محددة كده لغاية لما راحوا عند النيل، وفي حتة واسعة كده ومليانة بقى ايه مجاطف وفوس وحاجات. فراح موقفين الحمارة بأخونا إزعيط، والناس لقوا نفسهم وقفوا مرة واحدة. راح طالع لهم جنود المماليك وراح محوطين عليهم وراحوا قابضين عليهم. قالوا يا ولاد الكلب هتشتغلوا تفحروا في الخليج. الموضوع ايه بالظبط؟ الموضوع ان هم كانوا عايزين يفحروا في الخليج، فازاي يلموا الناس؟ قال لك نعمل الحيلة دي. قبضوا عليه، طلع صاحبنا الغلبان زعيط. قبضوا عليه وعملوا مناخيره وركبوه وبتاع، والمنادي يقول كذا والناس اتلمت لغايه لما ودوهم هناك عند مكان الحفير. راحوا قابضين عليهم واشتغل يا ابن الذين انت وهو. الكلام ده طبعا مش جايبه من CNN. الكلام ده ذكره المؤرخ القاضي الصيرفي في تاريخ له اسمه انباء الهصري بأبناء العصر، وكان بيدون ما يحدث كل يوم في عصر السلطان قايتباي. فمن ضمن الأحداث الحادثة دي. أنا طبعا صيغتها صياغة مضحكة شوية، لكن احنا نقرأ اللي كتبه بقى بالظبط. يقول ايه بقى؟ يقول في شهر ربيع الأول 877، يقولوا في هذه الأيام قبضوا على جمع كثير بالقاهرة من المنسيين والفلاحين والأرياف، الناس اللي هم مالين القاهرة اللي هم طفشانين من الريف، وأودعوهم الحديد، يعني حطوهم في الحديد وطبعا بلا ذنب.
وأرسلوهم إلى المقر الأشرفي الأتابكي أزبك. أزبك ده اللي هو كان قائد الجيش في عصر السلطان قايتباي، واللي هو عمل حديقة الأزبكية اللي موجودة في العتبة. بقول لك وأرسلوهم إلى المقر الأشرفي الأتابكي أزبك بسبب ما يعتبروه ما يعمره من القناطر بالجيزة. القناطر يعني الجسور، يعني الكباري، يعني اللي يعملوا عنده يعني في مشروع في منطقة الجيزة. يقول ابن الصيرفي: ويصرف لهم أجرتهم موافية، فإن هذا أمر مهم وفي عمارة البلاد، وكلما زاد البحر أتلف ما صنعوه، ومقصودهم أن يؤسسوا ويبنوا على أساس، فإن الماء كلما بنوا شيئا قلبه، وغرم السلطان اللي هو سلطان قايتباي على هذا البناء أموالا عظيمة. وبعدين بيقول: وبلغني، ده المؤرخ يعني، أن في هذا البناء نحو 2000 رجل خارج عن مماليك كذا، وفيه 200 معمار ومهندس. يعني الناس بتشتغل، لكن تيجي بقى الموج النيل يقوموا يهدوا اللي عملوه. فقال لك ايه؟ احنا عايزين ناس كتير. يقول لك: وقد احتاجوا الى المزيد طبعا، ففكروا في حيلة شيطانية. يقول له المؤرخ بتاعنا: وانهم احتاجوا مع ذلك الى الرجال، رجال زيادة يعني، فدبروا حيلة وسمروا شخصا ونادوا عليه ببولاق: هذا جزاء من يقتل النفس التي حرم الله. سمروه، حطوه كده على البتاع ديت، وضربوا الحديد هنا وحديد هنا، وقطعوا مناخيره، وقالوا: هذا جزاء من يقتل النفس التي حرم الله. فاجتمع الخلائق للتفرج عليه، وساروا خلفه، فقبضوا عليهم ورموهم في الحديد وجهزوهم إلى العمل. فهذه من العجائب والسلام. شوف المؤرخ هنا، هو قاضي، ما قالش ان ده عيب وما يصحش، وازاي تجيبوا واحد بريء وتسمروه وتقطعوا مناخيره، وازاي تقبضوا على الناس وترغموهم بالسخرة على حفر كذا او الى كذا. ولم يقل هذا. هو المؤرخ الصيرفي كان كل شهر يروح مع القضاة ويهنئ السلطان قايتباي بأول الشهر العربي. وطبعا العادة لما بيخشوا على السلطان لابد أن يقبلوا الأرض بين يديه، يعني مش سجود بس عادي. انت لما بتسجد لربنا في الصلاة ما بتبصش الأرض، لكن هو الشريعة السنية أنهم يسجدون للسلطان ويقبلون الأرض بين يديه. وخلي بالك السلطان قايتباي ده كان راجل رائع جدا. كان يقوم الليل على حسب ما ابن الصيرفي يقول، الصيرفي او اسمه الصيرفي او ابن الصيرفي، لان ابوه كان بيشتغل صيرفي في السوق. فكان السلطان قايتباي له اوراد طول الليل بقى يسبح وبتاع، ويصحى من النوم يقتل في الناس ويضرب في الناس ويعذب في الناس ويصادر اموال الناس، وفي اكل الحرام ما جابتوش ولاده. هو خلي بالك هو عامل مسجد كبير جدا، اللي هو صورة المسجد بتاعه مسجد السلطان قايتباي موجود على الجنيه المصري، إذا كان لسه موجود في حاجة اسمها جنيه مصري يعني. فهذا يعني ما حدث سنة 877 هجرية. التدين سطحي، الناس بتعمل معاصي، أكابر المجرمين من السلاطين والقضاة، قضاة الشرع، واللي بيعمله السلطان هو ده الشريعة. ولاد الذين كفروا في أيامنا عايزين يرجعوا الشريعة دي، فلأجل هذا احنا بنجيب بقى اللي كان بيحدث لنوعي الناس. فكونوا معنا بشير ولايك، وعليكم السلام.